غالب. كما راكم تشوفوا لا فيديو تاع اليوم. شريت شريت شويه صوالح كانوا خاصيني مع رمضان جاي. كما راكم عارفين الوقت بالخف راه يفوت، ان شاء الله يدخل علينا بالصحه والستر يا ربي. هنايا بغيت ندير الكروكي. لا غوسيت تاعه ساهله وتجي بنينه، وان شاء الله قاعد تجربوها. هنا درت 3 حبات بيض وبيضه، ما درت 4. قلحت بيضه واحده، قلحت لها غير الجونديف تاعها، ودرت كاس سكر وكاس زيت، وذوبتهم وخلطتهم غايه باش السكر تاعكم يذوب. ودرت هنايا شويه تشينه ربيتها باش تعطيني هذاك الكو شباب. وهنايا الفارينه، الكاس اللي عبرت به الزيت والسكر نعبر به الفارينه. هاد لا غوسيت ما تديش بزاف فارينه، تدي واحد 4 كيسان 5 كيسان او ماكسيموم. ديجا غادي يكون تزيدي تيبسيها، ما غاديش يجيك بنين لك تخليها توجور طريه. وفيها وحده لا لوفير كما راكم تشوفوا، ما تديش بزاف الوقت. انا هنايا كي كنت برا ودخلت درتها ديريكتومون ما شدتنيش. ودرت معاها شويه تاني كاكاو، بغيتها تجي مغبغي. قلت لكم الفرينه ما تكثروش. وانا هنا هاد لاغوسيت ما درت لها لا خل لا لحظه، درتها كيما هكا. قلت لكم درت وحده لا لوفير. هنا بعد ما لميت لاباط تاعي كيما راكم تشوفوا، قلت لكم تقعد طريه. هنا تاني درت قسمت نص لاباط ودرتها تاني بالكاكاو. هنا جبت سني باش ندير لاباط تاعي ولا الكروكي تاعي. انا درتهم هنا في الوسط تاع الكاكاو، ودرت من الفوق لاباط فاني ولا اللي درتها بالكو تاع التشينا. هنا كل واحد وكيفاش. هنا قادره تزيدي تعجنيها واحد زوج خاطرات ولا تعاودي تلميها باش تجيك كما نقولوا حنايا ما بغيت على الصح، تجي زعما مخططه من الداخل. انا هنا ما كانش عندي الوقت، درتها غير كيما هكا. درتها في هاد السني. هنا كنت دايره الكوشه تاعي تحمى. كل قادره كنت زعما قادره تخلي كيما قسمتهم تخلي كل وحده وحدها. انا هنا لميتهم كاع في رحبه. شوفوا كيفاش سقمتهم في لي كوتي باش يجي الكروكي تاعك شباب. وهنايا حبه البيض درت لها شويه نسكافي باش تعطي هذاك لا دوغور شابه. ووصفه قلت لكم اقتصاديه وما تديش بزاف لي زانغريديون. ضيف يجيك على غفله ولا ما تحشمش. ميم في خدمتها ساهله ما تشدش. هنا قلت لكم راني ندير لها في البيض باش ما تبقاش زهامته ولا فيه ديك البنه، بنه البيض تبان. درت لها شويه نسكافي وديكوريتها من الفوق بالفرشيطه ودخلتها طيب. قلت لكم ديجا كنت محميه الفور تاعي. دوك تشوفوا معايا كيفاش خرجتها بعد ما طابت. هنايا الديكور من الفوق كل واحد واش يبغي، هادشي يبقى عندكم. هنا كما راكم تشوفوا طابت لي. كما راكم تشوفوا هنا بعد قلت لكم ما طابت. النص هنايا حمار غاية، والنص هذا الفوقاني بالك ماشي بالكم مليح شويه خاصه. هي نورمال كروكي تقطع لق يكون حامي. انا هنا قطعتها ديريكتومون. اللي كانوا طايبين وواجدين وخرتهم على جهه، وهذا الكوتي اللي منا اللي كان خاصه شويه طيب عاود دخلته يطيب. شوفوا كيفاش يجي بنين ويجي طايب علامه.
انا ما نكذبش عليكم، تعجبني خدمته اكثر من الكو تاعه. شوفوا كيفاش طاب، هنا راه حامي. ان شاء الله تجربوها، سهله. قلت لكم هنايا دخلتهم نص، دخلته هي حمار، وهنا تاني في لي كوتي تاني شويه لقي يطيب. وهنا كما راكم تشوفوا بغيت نوريكم المشتريات اللي شريتهم. هنا كانت خاصتني لا مارك ليكسيكال، ماشي سيونا، غير هو غلط لي في الكرتونه. شريت هذه، لقيتها بروموسيون، معليش صغيره، ما سحقاش بزاف، غير كاش طاكوس ولا. شريتها جايه معرضه، ما كبيره ما صغيره، صافا مليحه. وزدت شريت تاني هاد الصلادي مع لي بول تاعها. هادي او ميم طون تاني تدخل للفور، ديري فيها كراتا ولا ديري فيها بسكوي ولا حاجه اللي تبغيها، خاطش جايه فخار اللي يدخل للفور. عجبني الديكور تاعها تاني، جبتها. كما راكم تشوفوا رمضان الا ديري حاجه للفيل، لو كان تشري غير طبسي. قلت لكم فيها 6 والكبيره 7. تاني شريت واحد هاد الطباسه الصغار، الديكور تاعهم شباب، او ميم طون تاني لاكولور تاعهم هبال. بالك هنا ما يتبان لكم، ما جايه موف ما جايه، ليسونسيال حاجه شابه. شريت هادو زوج طوال، هادو مالك ماهمش يبانو لكم كبار بصح شويه كبار. شريت تاني هادو زوج، شريت كاع زوج. قلت لكم نسحقهم، نديرهم ندير فيهم صوالح هكا خفيف. هادو تاني يدخلوا للفور، قلت لكم فخار تاني دخلوا للفور، ما تخافيش منهم. شريت تاني هذا لقيته بروموسيون، اشواغ او ميم طون جاي روبو تطحني فيه، ديري جو ولا الحاجه اللي تبغيها. تحتانية قلت لكم ديري فيها الكاوكاو، ديري فيها اللحم البصل، الحاجه اللي تبغيها. عجبني، لقيته تاني بون بري، قلت علاش ما نجيبهش. وسيت فيه ويخدم علامه، كما راكم تشوفوا كيفاش ينتحل. باش تبلاصي له الغرف تاعه اللي تقلي هذيك الفوقانيه، باش ديري هذا. انا شريته غير من فيه الغرف تاعه، ما نكذبش عليكم نسحقه. وهادو هما مشترياتي، ونقول لكم نتلاقاو في طابلتنا تاع القهوه تاع نهار اليوم والديكور.